السلام عليكم، واش الخوت؟ دابا غادي ندخلو في decomposition prompting technique، باينة advanced ديال بصح ولكن تينفعو بزاف. ومن الاشياء اللي كاينين في decomposition prompting هي plan and solve، program of thought prompting، faithful chain of thought reasoning، و skeleton of thought، و tree of thought، و recursion of thought. هادو باينة شوف افكار واعرة من السميات، حنا غنكتشفوهم. المهم، decomposed prompting هي كتعطي شي task صغيرة بزاف، فهمتي؟ انت عارف، نشوف انت باغي منو task كبيرة بزاف، ولكن لا، كتفيدي غير task صغيورين بزاف. ديك الساعة الا بغيتي يجمعهم لك في task كبيره. المهم شوف، تعطيه غير task صغيرة يديرها صغيرة فاق، فهمتي؟ هذا هو ال plan. تقول لي انا ما عنديش الوقت باش نعطيه task صغيرة بس، بوحده صغيرة بوحده صغيره، ولكن ما كيهمناش حنا واش عندك الوقت ولا ما عندكش. هذه تكنيك خصك تعرفها، decomposed prompting، تعطي task صغيرة مورا وحده صغيرة ومورا وحده صغيرة ومورا وحده صغيره. هذا هو decomposed prompting. واخا، دابا عندنا ال plan and solve. plan and solve، شوف دابا انت عارف ملي انت بغيتي منه واحد الجواب، ولكن لا، ما كتاخذش منه الجواب. كتقول له مثلا ها المشكل، ولكن انا ما بغيتش منك الجواب، بغيت منك نبلانيو الجواب، نبلانيو الجواب. داكشي اسمه plan and solve. مثلا شو سولو هنايا؟ let's first understand the problem and devise a plan to solve the problem، فهمتي؟ وهاد let's carry out the plan and solve the problem step by step، هذا سميتو planning and solving prompting، فهمتي؟ plan، يعني هو كيفكر لك في ال plan كيفاش تحل المشكل، ماشي نيشان تبدا يحل المشكل، هو تبقى كيهضر، فهمتي ال plan؟ okay، في ال program of thought هنايا ماشي كتقول له مثلا خرج لي هاد المشكلة هادي مثلا ديال Fibonacci number، شنو هو الرقم 50. لا، كتقول له مثلا خرج لي واحد ال programme مثلا ب Python اللي غادي يخرج لي الحل، ومن انطلاق داك ال programme اللي خرجتيه غادي نجيبو الحل، فهمتي؟ هذا هو ال program of thought. هنا دابا عندنا tree of thought، يعني شجرة الافكار. المهم مثلا كتعطيه مثلا شي problème وكتعطيه ال plan الاول كيفاش تحل ال problème وال plan الثاني كيفاش تحل ال problème. هو غادي يشوف اين plan يسلكو ويقدر ياخذ من هادي شوية والاخر شويه، فهمتي؟ بحال هكا. يعني حتى المشكلة هو ان LLM كيقرا الكلمات، يعني كيمشي مع الاولى ثم الثانية ثم الثالثة ثم الرابعة ثم الخامسه، فهمتي؟ تبقى متبع الكلمات، كيمشي بحال التفكير ديال الانسان. يقدر يبقى عاقل على الكلمة الاولى ولكن ما ياخذهاش en considération، يمشي الكلمة الثالثة اللي هي اللي مهمة اكثر، فهمتي؟ المهم تلعب بالافكار هو الانسان، ماشي بحال LLM كيمشي بالكلمة الاولى اللي كياخذها ب considération اكثر، وعاد الكلمة الثانية قل، وعاد الكلمة الثالثة قل، فهمتيني؟ ملي كتعطيه انت بلانات مختلفة هنا كي explorer، يعني فهمتي، كيسرح الافكار ديالو اكثر. داكشي علاش tree of thought يعني تكنيك واعرة في prompting. هادشي اللي كاين. faithful chain of thought، مهم هاد ال faithful chain of thought هذا بحال انت كتعاونو كيفاش يفكر، كتحلل له steps كيفاش يفكر بها، وكتقول له خرج لي programme، وانت داك ال programme كتعاونو كيفاش يخرج، فهمتيني؟ كتساعدو، يعني كتقول له مثلا in car begin، فهمتي؟ كتساعدو، المهم كتساعدو مزيان وكتثيق فيه وهو تيخرج ال programme. ال programme كتكومبايليه، فهمتيني؟ ولا كديرو مثلا في online interpreter وتيخرج لك ال résultat اللي باغي. بحال قلنا شوية متقدم على program of thought. هنا دابا وصلنا recursion of thought. هنا هاد اللعيبة هادي ما يمكنلكش تبرومبتيها، فهمتيني؟ خاص الموديل هو يتريني عليها، فهمتيني؟ الموديل هو يتريني عليها. انا نقول لك شنو ال case ديالها وعلاش هي دارت بعدا اصلا. حيت دابا حيت الموديل دابا انت كتعطيه كلمات ياك، على دوك الكلمات كيبني الاساس ديال ال context، فهمتيني؟ بحال قلت كاينين كلمات ذهبية وسط دوك الكلمات، ولكن هاد ال recursion of thought كل مرة كيبدل دوك الكلمات الذهبية وكيشوف. المهم انت كتشوف شكون احسن جواب، فهمتيني؟ هذه هي ال recursion of thought. يعني ما كتهمناش دابا، حنا بغينا نتعلموا ال prompting، ماشي نتعلموا نتريني واحد ال artificial intelligence. واخا، هنا في skeleton of thought هنا كتجعل ال artificial intelligence بحال شي organizer ديال الافكار، فهمتيني؟ for only giving the skeleton، not the full content for answering the question. هو اللي كينظم لك الافكار. so مثلا عطينا هنا واحد ال question، فهمتيني؟ اللي هي what are some practical tips. for individual to reduce their carbon emission. هنا skeleton عطى هو reduce energy، use public transportation، eat less meat، switch to renewable energy، plant tree، support. هذا الجواب، فهمتيني؟ هذا جواب، ولكن هذاك الجواب ما عطاهش في جملة مفيدة وبدا يعجن فيه ويخربق فيه، لا، عطاك skeleton of thought، فهمتيني؟ ها تكنيك ناضيه تاعي.